السلام عليكم. النهارده حابب أوضح سبب الفيديو اللي بدأته المرة اللي فاتت، وإن شاء الله نكمل فيه كام فيديو كمان عن المديرين. في الحقيقة المدير مش مجرد بتشتغل معاه. المدير ده بيكون شخص بتشوفه وبتتعامل معاه بشكل أكبر أحيانا من أصحابك أصدقائك يعني. فبنتأثر شوية بيهم، أحيانا بيأثروا في نفسيتنا، أحيانا بيأثروا في شخصياتنا وفي سلوكنا وفي طباعنا. فعلشان كده أنا دايما بفتكر المديرين اللي اشتغلت معاهم، طبعا بالخير واللي برضو شخصيته كانت متعبة يعني برضو بفتكره باللي عمله. ولكن في كل الأحوال إحنا مش مش ينفع نستسلم لده. فأنا بتكلم في ده علشان بس لو أنت في الطريق بتتعامل مع مدير تقدر تعرفه نوعه إيه وإيه الطريقة اللي ممكن تتعامل معاه بيها. يعني على سبيل المثال، النهارده حابب أتكلم عن مدير تاني. ده ما كانش مؤذي بشكل مباشر، ولكن كان مؤذي بشكل غير مباشر لأنه كان ضعيف الشخصية. الباشمهندس كان ما عندوش شخصية خالص في الشركة، وكان دايما ده بيترتب عليه إن إحنا بنكون القسم اللي عليه الضغط دايما. يعني بكل الأحوال أي حد عنده مشكلة لازم تترمي علينا إحنا، ولازم إحنا نتقبلها تماما، مش كنوع من الهارد وركينج يعني، بس لا، علشان احنا ما نقدرش نقول لا وما نعرفش نعترض وما نعرفش حتى نعمل الشغل، بس ننسب ان احنا بنحل المشكلة مش سببها. احنا مش سبب المشكلة بس هنحلها. مفيش كده خالص. والراجل كان دايما مستقبل جيد للضغط ومصدر للضغط. يعني كنت بقول عليه سفنجة، زي ما الضغط عليه بيطبع، او كربونة يعني ممكن تكون افضل. يعني اي حاجة بتحصل بتتنقل على طول. فالراجل ده كان على قد ما هو غلبان ومحترم، يعني ما كانش قليل الادب، بس مش داعم ليك في اي حاجه، وبالعكس دايما مصدرك في الامور الصعبه. يعني على سبيل المثال كان دايما بيطلب مني اشتغل في وقت البريك. وهو ده في حد ذاته مش مشكله بالنسبه لي، ان انا كده كده كنت باخد البريك في وقت تاني، بس كان من سياسه الشركه ان وقت البريك ده لكل الناس مع بعض، علشان الكل يكون في بينه روح فريق يعني. فانا كنت ببقى دايما بره القصه دي، لغايه ما الاتش ار لاحظ الموضوع وبدا يجي لي للمكان اللي بشتغل فيه اثناء البريك، واداني يعني تنبيه مره والتانيه، وبعدين كان استدعى وقال لنا هتاخدوا جزء لو فضل الوضع ده زي ما هو كده. وغيرنا الوضع، والوضع اتغير بس برضه بالضغط. ولما اتغير الوضع وطلب الاتش ار ان ما نشتغلش في وقت البريك، كان بيجي في وقت البريك يدور عليا يقول لي لازم تروح تظهر قدام الاتش ار، لازم تكون دايما في مكان فيه الاتش ار. فهو ده مش شخصيه تعامل يعني، مش شخصيه مدير خالص، ولا شخصيه حتى طفل. فده برضو كان بيترتب عليه حاجات في الشغل. يعني برضو في مره كان مطلوب مننا نعمل لستة سبير بارتس وفي بادجت. عملنا الليسته على حسب البادجت، ففي قسم تاني زود البادجت بتاعه وضغط ان الليسته بتاعتنا احنا يعني عوض الزياده في البادجت بتاعته من عندنا احنا ازاي قبلنا، ازاي يوافق، معرفش. المهم، فمطلوب مني ان انا اقلل السبير بارت اللي انا طالبها. استغنينا عن حاجات ما ينفعش تعدي سنه من غيرها، ما ينفعش حتى لغايه 6 شهور لما نعمل يعني تعديل ولا كده، مفيش. ولسوء الحظ بناء على طلبه استغنينا عن قطعه معينه يعني كده، مش عايز ادخل في تفاصيل. وبعد اقل من شهر احتاجناها، ولما احتاجناها بدأ يعني يتنصل من المسؤولية تماما، وان هو ما عملش اي غلط، وان هو مش مسؤول عن اللي حصل. فللأسف بيخليك دايما تحت ضغط. عشت معاه فترة فيها ضغط كبير جدا. كان في افكار كتيرة وحاجات كتيرة عاوز اعملها، عملت ممكن نصها، بس ما قدرتش اعمل كله، لان دايما انت خايف من رد الفعل. وفي حسابات كتير بره انك تعمل شغلانه وتطلع كويسه. في حسابات كتير جدا، زي هو بيفكر في ايه، هو هيوصلها ازاي، هو هيقدر يجيب لي المستلزمات اللي انا محتاجها ولا لا، مع ان احنا كل حاجه بنعملها من جوه المصنع ما بنشتريش بفلوس. كل ده بيخليك تحت ضغط ان انت لا، انا مش هقدر اعمل الحاجه ولا ادور على الحاجه اللي حاجتها قدامي بالظبط يعني. مش بيديك الفرصة تختار الأولويات اللي أنت
المفروض تفكر فيها دايما، بتفكر في اولويات بناء على شخصيته هو. يعني ده اللي انا عايز اقوله. فطبعا المدير ضعيف الشخصيه ده بيكون من اخطر الانواع اللي ممكن تشوفها. انا للاسف تعاملت مع اتنين مديرين من النوعيه دي. التاني منهم خلاني سبت مصر خالص ومشيت يعني. كان اخر شغل ليا في مصر وكل ما افتكره ما بحبش في يوم ان انا اشتغل مع النوعيه دي تاني، لانه دايما انت الغلطان، مش انا كشخص. احنا دايما يعني الغلط دايما بيبقى علينا احنا، وكل التيم مضغوط وكل التيم عنده غلط. وطبعا بالذات لو في بدايه بعد التخرج يعني في العشرينات وكده في السن، بيبقى الواحد بياخد الى حد ما تقديره لذاته من نجاحه في شغله، فده بيكون مشكله. لو مش حاسس بالتقدير المعنوي على الأقل في الشغل، بيكون منعكس عليه في حياته العادية بعد الشغل، في مقابلته مع أصحابه، في قعدته لوحده في كل الأوقات. ولو متجوز ولا كده بيبقى في البيت برضه مش مرتاح نفسيا كده، وقاعد دايما بيفكر. فنصيحة يا أخي المهندس أو المحاسب أو أي وظيفة، يا ريت طالما بتشتغل مع مدير شخصيته ضعيفة حاول تهرب. وشكرا. اشوفكم ان شاء الله قريب.